كوبايات مفيش بلاطه كتير هنا كده. لا ايه ده اللي انت عملتيه ده؟ الاسم اسمك ايه؟ راوية. اسمي راوية عبد القادر سالم، الفيوم قرية تونس. لما بدأت أشتغل في الفخار كان عندي 12 سنة. في ست اسمها إيفيلين موجودة في القرية عندنا، هي عندها أنجيلو وماريا تقريبا في نفس السن كده، فكنا بنلعب في الشارع مع الأولاد وكده، فهي نادت للأولاد وقالت لهم طب ليه بدل ما انتوا بتشتغلوا في التراب كده وفي الطينة وما اعرفش ايه، طب ما تاخدوا حط الطينة اعملوا حيوانات، اشتغلوا فخار اعملوا حيوانات وممكن تكسبوا شوية فلوس وكده يعني. ما كانش في حد بيشتغل فخار، لان في البداية القرية ما خلتش البنات تشتغل، وانا اهلي حاربوني وعمامي حاربوني عشان ما تشتغلش في الفخار. فعندنا هنا في القرية بيجوزوا البنات صغيرين، المهم البنات لما اهاليهم حشوهم اتخطبوا اتجوزوا، وانا في نفس التوقيت جاني ناس كتير عشان يتجوزوني، بس انا ما وافقتش ان انا اتجوز، وكان ابن عمي يتجوزني عشان ما اشتغلش فخار، فما وافقتش وحاربت الناس كلها، بس الحمد لله ابويا برضو كان يعني كويس معايا وكان عاطيني الحريه يعني. ايفلين وجوزها كانوا واقفين معايا على الدولاب وعلموني والله كويس جدا، حبيت الشغل وكنت بشتغل نص يوم في الجنينه ونص يوم في الفخار عشان اكسب شويه فلوس من هنا صغيره وشويه من هنا، وان انا اخلي الناس في البيت يخلوني ان انا استمر في الشغل يعني. كان في بداية الشغل كان فيه تحدي بيني وبين الناس اللي بيشتغلوا في نفس المهنة، فأنا حطيت في نفسي لأن كان في ناس كتير جدا قالوا إن دي ست وحديها ومش هينفع شغلها، فأنا حطيت إن أنا لازم يبقى شغلي كويس ولازم أبقى عندي كلمتي مع الناس، ولازم شغلي الورشة بتاعتي تفضل مفتوحة وبشتغل كويس. وغير كده عندي سبب اهم من كل ده كمان، ان انا ابويا الله يرحمه معاه سايب 3 اولاد صغيرين جدا، وال3 اولاد دولت لازم احنا هنشيل همهم ولازم يبقى لهم مستقبل. في ناس لما بتشوفنا شغالين بتفتكر الموضوع سهل، بس هو في الحقيقة صعب، بيحتاج مجهود جامد عشان الواحد بيشتغل الرجل مع الايد، وبتحتاج تركيز جامد عشان اظبط الطينة في النص، وبتحتاج مجهود جامد، عضلات ايدك بتشتغل جامد على الدولاب، ضغط ورفع في الطينة. اخواتي بيشتغلوا فخار لان اخواتي لقيتهم تعبانين في حياتهم وما عندهمش ارض ملكهم عشان يتعبوا ويشتغلوا فيه، فهم كل ما بياخدوا حته ارض من عند واحد فلاح بيصلحوها ويظبطوها ويرجع ياخدوا الارض منهم، فقلت لهم لا، طب ما تتعبوا لحاجه ليكم، حاجه تلقوها في الاخر يعني للمستقبل قدام. فهم اتعلموا عندي في الورشه هنا في الورشه بتاعتنا، وكان كل ما يروح لهم شغل في مصر كنت بعمل لهم جمعيات، لما يجي شغل فلوس نسبه ليهم احطها في حصاله اعمل لهم جمعيات، لغايه لما ربنا اكرمهم واشترينا لهم حته ارض وعملنا لهم ورشه. حبيت اني اشاركهم معايا على اساس لما اي حد يطلب طلبيه يبقى الشغل النص من هنا والنص من هنا، او بمعنى الاصح نساعد بعضنا في الطلبيات نشتغل فيها، عشان انا عارفه ناس كتير في القاهره هم لسه مش عارفين حد يعني، عشان الشغل كله يبقى ماشي مع بعض.
انا حاليا دلوقتي عندي ساره ورندا ومحمد، يعني احنا 4 أو 5 هنا في الورشه. انا اسمي رندا من تونس. بدرس وبشتغل فخار، وانا دلوقتي بعمل كوبايه. اتعلمت في 2 سنين وبس. فدلوقتي لما الناس شافوني ان انا اشتغلت وعملت معارض وعندي بيت واتجوزت وعندي بيت وجوزي والبيت ماشي والشغل ماشي والحمد لله، بدأوا يخلوا الناس البنات تشتغل. بحس في الفيرتري ايجيبت ان ده مكاني، بحس ان الناس اللي موجودين فيه اخواتي، بيساعدوني في نقل الكراتين، معرفش لو في مشكله بيساعدوني فيها. في نفس الوقت لما بيبقى عندي مشكله حتى لو انا ما قلتلهمش هم سمعوا مش بيسيبوني. فيرتري ايجيبت بالعكس ما اثرتش عليا بحاجه وحشه، لان احنا ابتدينا مع بعضينا نعمل اشكال حاجه جديده. الطلبيات الحمد لله يعني احسن كتير، واكتر مكان بيطلب مني طلبيات بجد والله. أهمية الشغل للستات إن الواحدة بتحس إن لها كيان. أنا واحدة من الستات بشتغل بلاقي إن أنا ليا شخصية في شغلي، بحس بحاجة كبيرة كده من جوايا، أحسن من إن أنا بروح البيت أشتغل وأرجع على البيت معرفش إيه، ماليش شخصية. بحس كده إن أنا ماليش شخصية، بس شخصيتي في شغلي الحمد لله. احلامي ان انا افرح بولادي، ان هم يبقوا متعلمين، ان هم يحبوا الفخار ويشتغلوا في الفخار عشان شغل الفخار ده يستمر على طول، لان انا بحب الشغلانه دي كويس جدا. الشغل يتطور، ان نعمل معارض بره، ان نصدر شغل بره، ان شاء الله يبقى كويس خير ان شاء الله باذن الله.